نكملوا نقراو. من بعد يقولنا on se propose d'écrire un programme intitulé نحبوا نكتبوا un programme اسمه أوكبير. يعني كي قلنا intitulé donc يلزمك تستعمل الاسم هذايا، تحطش اسم الرسك. déjà interdit باش تحط اسمك entre parenthèses. donc qui permet de remplir un tableauté. باش نعبيو التابلوتي هذايا par n entier. وقت اللي حطينا ال n entre deux valeurs bien sûr احنا باش نعبيوها déjà. ويلزمنا on vérifie cette condition là. يلزم ال n ما بين 3 و 20. par exemple كي نعطيني 2 ما يلزمنيش نقبلها، كي نعطيني أكثر من 20 ما يلزمنيش نقبلها. et d'afficher le nombre de séquences paires de ce tableau. باش نافيشيو لو نومبر باش نوريو في الاخر في الريزولتا نتاعنا قداش فما من سيكونس، لو نومبر معناتها قداش من وحده، قداش من عندنا من séquences paires de ce tableau là ainsi que les entiers de chacune de ces séquences. باش نوريو معناها 18 و 6 ainsi de suite. لهنا اللي قالوا هذايا يزيد يفسر فيه اللوطه. لهنا جينيرالمون حسب ما شفت ان لي زيلونسي يكتب لك لهنا اكزومبل، يكتب لك بور، يكتب لك لو بروغرام افيش. يقول لك بور معناها انا كي نعطيه بور ان ايكال 15، كي نعطيه ان 15 و تي التابلو هذا بكله لو بروغرام افيش معناها il veut dire le résultat du programme sera. d'accord. donc le résultat du programme هذا انا شنو باش نعطيه comme je vous ai dit، وهذا شنو هي الريزولتا. لو بروغرام باش يعطينا باش يقول لنا في الاخر لو نومبر دو سيكونس بير اي 3 خاطر البروغرام يطلعها وحده اون برانسيب. les séquences d'entiers pairs sont ويبدا يقول لنا بالوحده بالوحده، يقول لنا 18 6 هذا كي كورسبون للسيكونس الاولى، 4 32 8 هذا 4 32 8 و 10 2 هذا اللي هي 10 2. دونك في الاخر يقول لي pour cela باش نعملوا البروغرام هذايا pour cela on donne l'algorithme du programme principal suivant. اعطانا الالغوريثم نتاع البروغرام برينسيبال اليوم برانسيب. ونشوفوا الكيستيون، ما يلزمناش نسبقوا الاحداث، يلزمك تقرا الكيستيون. اعطانا الالغوريثم ابري شنو نشوفوا بلوتو شنو نعملوا. travail demandé، ديما تركزوا في travail demandé. tout d'abord traduire l'algorithme Ocper en un programme Pascal et ajouter les déclarations nécessaires. d'accord. ما يلزمكش تقرا كيستيون تبدا تخدم فيه ديريكت، لازم تكمل تقرا لينونسي comme je vous ai dit. je vous conseille de le lire en entier 3 fois. تحاول تفسر روحك بالعربي باش تنجم تفهموا بالكدا. il vaut mieux تعمل برياناليز اليوم بالنسبه لي انا ما يشدش 5 minutes جوست دي زيدي باش تكتبوها باش تحاولوا تفهموا l'énoncé comme je vous ai dit. n'hésitez pas à écrire en arabe juste pour هي l'objectif نتاعكم باش تفهموا l'énoncé. transformer la séquence numéro 1. séquence numéro 1 نعاود نطلع الفوق، هذه séquence numéro 1. d'accord. هذه séquence numéro 0، هذه séquence numéro 1 ainsi de suite. نعاود نرجع على transformer la séquence numéro 1 en un module. ردوا قال لك ce programme en ajoutant les contraintes nécessaires. contraintes معناها كلمة contrainte باش نوريكم les contraintes اللي في l'énoncé لهنا. هذه contrainte الأولى ال n ما بين 3 و 20. شنو آخر ترى pour le moment هذا شنو نشوف. من بعد كي نزيد نقرا نشوفوا فماشي دي contraintes أخرين. les contraintes nécessaires et apporter les modifications nécessaires dans le programme principal. وباش نبدلوا بيان سور في البروغرام احنا خاطر كي باش نردوا هذايا سو بروغرام ما عادش باش نخليو الكود نتاعو لهنايا تنشوفوا من بعد كي يجي باش نصلحوه. داكوغ. قال لك بدل في البروغرام برينسيبال تيل سورت تولي تعمل ابل لك سو بروغرام اللي انت باش تصنعو. ديفلوبي لو موديول رومبلير. لهنا كي تجيو نشوفوا يستعمل هو بروسيدور رومبلير وما عطانيش الديكلاراسيون نتاعها، قال لك انت اخدمها. ديفلوبي معناها باش نكتبوا الموديول رومبلير الكلو qui permet de remplir يعبينا تابلو تي par un entier strictement positif. هاي كونترانت واحده اخرى يلزم لي زونتي هذوما strictement positif. لهنا يحكي شوفوا entier على fin اس positif على fin اس يقصد في لي زونتي الداخلين strictement positif معناها 3 18 ما ناخذوش moins 3 moins 18. d'accord. مش يحكي على ان، يحكي على les éléments تاع التابلو. donc par un entier strictement positif. développer le module affiché اللي هو مستعمل هنا qui permet d'afficher le nombre de séquences d'entiers pairs du tableau T ainsi que les entiers de chacune de ces séquences. donc هو اللي باش يعطينا الريزولتا هذا باش يافيش لنا الريزولتا هذي يطلع. développer le module قال qui permet d'afficher
بلوتو مش يطلع يورينا لو نومبر دو سيكونس. نجمو نعملو اون فيغا توت فاسون نسبوش الاحداث. داكوغ هذا الجري داناليز مازال احنا قاعدين نقراو في لا بروميير ليكتور دونك بيان سور تقراو 3 فوا مانيش نقرا لكم 3 فوا. grille d'évaluation ou la traduction de l'algorithme en Pascal. Pardon, d'algorithme, voilà. On ajoute les déclarations nécessaires en Pascal 4 à la hadaya ou 1 hadaya à l'ajout des déclarations nécessaires. D'accord. Transformer la séquence 1 en module 3,5 à la transformation de la séquence. Les ou le 1 à la modification nécessaire dans le programme principal, c'est l'appel. L'appel c'est développer le module remplir 4,5, ça c'est un bonus. Donc déjà en 2017, comme les examens géocéaniques. Développement du module affiché 6 points. Donc يشوفوا الدوار كله اذا كان واحد يبدا ماهوش باهي في الانفورماتيك ainsi de suite ينجم يجيب 14 فاسيلمون خاطر هذا كله حكايه فارغه. داكوغ هذا الكل حكايه فارغه ابار اللي باش يكتب لونتيت وباش يبدا يعبي ويبدا يخدم يحط لي بوكل نتاعو. دونك هسي حتى في 6 بوان هذا ينجم يدبر فيها نوت ويدبر سوا ديزون او مينيموم 2 بوان. دونك باش يجيب 14 بوان كيما قلت لكم كي يبدا واحد هذايا كيكون برا في الانفورماتيك. باغ كونطخ ان شاء الله باش نشوفوا مع بعضنا كيفاش تترينيو تخدموا على فريمون على 20 وتجيبوا 20 بقدره ربي. ان شاء الله ربي يوفقكم.